السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي متابعي صحة طفلك مع دكتور أحمد مهنا. إن شاء الله النهاردة هتكلم عن موضوع مهم جدا وبنشوفه كتير وبنحس إن مقلق لكتير من الأهالي، وهو قصر القامة في الأطفال. أول سؤال بيجي على بالنا: إمتى الأهل يشكوا إن ابنهم عنده قصر قامة؟ الموضوع ببساطة هنقارن ابننا بزمايله، سواء زمايله دولت في الفصل، زمايله دولت في الشارع، زمايله دولت من قرايبه اللي من نفس سنه. حاجة كمان هنبدأ نلاحظها إن الطفل بتمر الوقت طويل ما بيغيرش لبسه، بنطلونه ما بيقصرش عليه، كف ايده وكف رجله، مش بيغير الجزمة بتاعته أو الشوز على فترات قصيرة، بيحتاج فترات طويلة عشان يبدل الجزمة أو الشوز. كل دي حاجات هتخلينا ناخد بالنا إن هل في مشكلة فعلا ولا لأ. دورك في الوقت ده أو دورك في الوقت ده إن أنت تروح للدكتور علشان تستبعد هل فيها مشكلة ولا مجرد شك. طيب، إيه الأسباب اللي ممكن تسبب لطفلي قصر قامة؟ هنقسمهم مجموعتين كبار. المجموعة الأولى هي قصر القامة الغير مرضي، والمجموعة الثانية هي قصر القامة المرضي. القصر القامة الغير مرضي من اسمه هو مفيش مرض، هما منه نوعين. هو الأول منهم هو الوراثي، والنوع الوراثي حتى من اسمه مفهوم إن في عامل وراثي بيتسبب في وجود قصر قامة، هل أبوه كده، عمه كده، خاله كده، اكتسب منه الصفة الوراثية. النوع الثاني وهو قصر القامة غير المؤقت قصر القامة غير المرضي المؤقت. وقصر القامة المؤقت الغير مرضي هو إن ببساطة ابنك أو بنتك بتكون وهي صغيرة قصيرة أو هو قصير، وبعدين بعد مرحلة الطفولة يتأخر عنده مرحلة البلوغ، وبمجرد ما يدخل مرحلة البلوغ يشد ويجيب الطوله. وكتير بنسأل أهالي كتير بيقولوا لنا إن الطفل ده ابني أو أخوه أو عمه كان قصير، وبعدين عند مرحلة البلوغ جاب في سنة أو 2 أو 3 طوله كله اللي هو عليه دلوقتي، ويكون بسم الله ما شاء الله طويل خالص، واخد طوله الطبيعي. يبقى عندنا سببين غير مرضيين، هو المؤقت والوراثي. بس مهم ان احنا مش اي قصر قامة نتعامل معاه على انه هو غير مرضي، لان احنا كده ممكن نضيع على ابننا فرصة العلاج المبكر. طيب، ايه الاسباب المرضية اللي تعمل لي قصر القامة؟ يبقى احنا كده هنقول النوع الثاني وهو قصر القامة المرضي. قصر القامة المرضي اشهر حاجة ليه هي تقزم العظام. تقزم العظام يعني الطفل يحصل عنده طفرة جينية أو مشاكل أثناء وجوده وهو جنين في بطن أمه، تتسبب في تكوين العظام بصورة غير سليمة، فيطلع عنده تقزم. والحالات دي كتير بتتشخص بالسونار ثلاثي الأبعاد، ومفيدة جدا إن احنا نشخصها بدري، لأن في منها حالات بتستفيد من علاج هرمون النمو. طيب، النوع الثاني لين العظام. من اشهر الاسباب نقص فيتامين د، نقص الكالسيوم، الطفل ما يطلعش في الشمس كتير، ممكن يتسبب في اعوجاج في العظام ويسبب لنا قصر قامة. ايه تاني؟ عندنا بعض الادوية زي الكورتيزول لفترات طويلة وجرعات كبيرة. مش اخذ الكورتيزون كمبدأ، لا، فترات طويلة وجرعات كبيرة. لازم نكون حذرين من الشرطين دول واحنا بناخد الكورتيزون، فترات طويلة وجرعات كبيرة. ايه تاني مثلا ممكن برضو يسبب اي مرض مزمن يسبب قصر قامة؟ طفل لا قدر الله عنده فشل كلوي، عنده سرطان، عنده امراض الكبد، كل دي حاجات ممكن تسبب قصر قامة. وبعد علاجها اذا عولج منها بيسترد جزء من طوله، إذا ما كانش فيه علاج هتزيد معاه المشاكل زائد المشكلة المزمنة اللي هي موجودة معاه. من الحاجات مشهورة واللي كتير بياخد باله منها حساسية القمح، ودي هنبقى نعمل لها موضوع تاني لوحدها. السبب الشائع أو الأغلبية بتفكر فيه وهو نقص هرمون النمو،
ونقص هرمون النمو هو سبب من ضمن أسباب ممكن المشاكل في الغدد الصماء تسببها. يعني نقص هرمون الغدة الدرقية ممكن يسبب لنا نقص في الطول وسمنة رغم ان الطفل مش بياكل كتير. زي ما قلنا نقص هرمون النمو يسبب لنا طبعا قصر قامة. طبعا برضو زيادة افراز هرمون الغدة الكظرية يسبب لنا قصر قامة وزيادة في الوزن. فالغدد الصماء مهم جدا ان انا اطمن ان هي مش سبب من ضمن الاسباب. طيب عرفنا الاسباب وعرفنا ازاي ازاي اشخص. احنا هناخد ابننا وهنروح للدكتور. الدكتور هيعمل لنا حاجتين. اول حاجة تشخيص اكلينيكي. تشخيص اكلينيكي يعني فحص. هيفحص ازاي؟ هيقيس طول الطفل وهيوزنه وهياخد الطول والوزن هنحطه على تشارتس او منحنيات نمو مخصصة لكل جنس سواء ذكر او انثى ولكل عمر، ودي هتظهر لنا دلوقتي. هنحطه على المنحنيات دي وهنعرف بيها هل هو في الفئة العمرية المناسبة وجنسه طوله مناسب لعمره والوزنه ولا لا. الحاجة التانية هنقيس طول الأب وطول الأم، لأن ده بيساعدنا كمتوسط بنحسب بيه الطول المتوقع للطفل وهو دلوقتي هل في عامل وراثي ولا لأ، بيساعدنا كشكل عام. بعد الفحص الإكلينيكي هننتقل إلى الأشعة والتحاليل. وفي الأشعة أشهر حاجة هنعملها هي أشعة رسغ اليد الأيسر، ودي اسمها أشعة عمر العظم. وأشعة عمر العظم دي هدفها إن أنا بعرف بيها عمر الطفل الحقيقي بالنسبة لعظمه. يعني غالبا لو السبب مشاكل في الغدة أو في الغدد الصماء غالبا هنلاقي في تأخير في الأشعة عن عمره الحقيقي. إزاي؟ ممكن يكون عمره 5 سنين والأشعة مديان عمره 3 سنين. غالبا في مشكلة عندي في الغدد الصماء سواء الغدة الدرقية الغدة الكظرية أو طبعا الغدة النخامية. تاني حاجة بنعملها هي إن احنا هنقيس هرمون النمو. وقياس هرمون النمو ليه طريقة معينة، إن احنا بندي مواد معينة كمحفزات تحفز إفراز هرمون النمو، فهتسبب لنا خروج هرمون النمو ونقيسه عشان نشوف هل في خلل ولا لا. لو في خلل نبدأ علاج ولا لا. ثالث حاجة ودي مهمة جدا وهي تحليل الدم، صورة دم كاملة ونسبة حديد ونسبة كالسيوم ونسبة فيتامين د، لأن الحاجات دي مهم جدا إن أنا أستبعدها وأعالجها لو أنا في خطة إن أنا هبدأ علاج للطفل بهرمون النمو. ملحوظة بس عاوز أوضحها للناس، إن في طبيب أطفال عام وفي طبيب غدد. فإحنا في الحالات اللي زي دي ممكن طبيب الأطفال اللي أنا بتابع معاه يشك في الحالة، لكن اللي هيمشي معاه غالبا وهينفذ له العلاج يفضل يكون اختصاصي طبيب غدد صماء للأطفال، علشان خاطر ناخد منه أفضل خبرة وأفضل طريقة تعامل. بعد ما عرفنا التشخيص بالفحص الإكلينيكي وبالتحاليل والمعامل، هنعمل دلوقتي العلاج. أبدأ علاج بإيه؟ يعني أتعالج إزاي؟ طبعا إحنا قلنا النوعين الأولانيين مفيش منهم علاج، اللي هو النوعين اللي تحت بند القصر القامة الغير مرضي اللي هو الوراثي وقصر القامة المؤقت. دول ملهمش علاج بس بنستبعدهم بالأشعة والتحاليل طبعا الأول. فلازم نلجأ لدكتور لو أنا شكيت، ما أقولش لنفسي إن هو كده كويس طالما إن هو زي أبوه زي عمه زي خاله، لا، ممكن أضيع عليه فرصة علاج مبكر. هنبدأ علاج. أول حاجة هنعالج لو في سبب واضح، لو في مرض مزمن مثلا هتعامل معاه، لو في خلل نقص كالسيوم هعالجه، لو في نقص فيتامين د هعالجه، لو في حساسية زي ما قلنا حساسية قمح هعالجها، لو هو بياخد كورتيزون أو بياخد أدوية من اللي بتسبب مشاكل زي اللي قلناها هنوقفها أو هنسحبها بالتدريج عشان نوقف أثرها، وهنتعامل مع
اللي نتج عنها. ثم الأشهر هو هرمون النمو. هل يفرق إن أنا أبدأ هرمون النمو بدري أو لا؟ يفرق طبعا. باخد فترة أطول للعلاج. يعني أنا طفل عنده 3 سنين هيتعالج من وعنده 3 سنين، عظمه هيبقى استجابته أحسن، فترة تعرضه للعلاج هتبقى أطول. أما لو طفل عنده 13 سنة وخلاص على وشك إن العظم يقفل، فأنا كده خسرت وقت كتير كان ممكن أفيده فيه. فطبعا كل ما بدأت مبكر كل ما كان أحسن. الجرعات والعلاج ما نشغلش بالنا بيها يا جماعة، دي وظيفة الدكتور اللي أنا همشي معاه. المهمة بالنسبة لي كأب أو أم بسمع الفيديو ده إن أنا أعرف إمتى أشك، إمتى أتحرك، كمان إن أنا مهملش أو أقلل من وجود قصر القامة بحجة إنه وراثي أو إن أخوه كان كده وطول، لأن ممكن أضيع عليه فرصة. فمش هخسر حاجة إن أنا أستبعد السبب وخلاص أطمن وارتاح وابقى بالي مرتاح، لأن دي مشكلة هتبقى مؤرقة للطفل وهو صغير، وهتبقى كمان ممكن هتسبب له مشاكل كتير لما يكبر، خصوصا لو كان قصر قامة ملحوظ هيسبب له بعض المشاكل اللي احنا في غنى عنها وممكن نلحقها. أتمنى أكون قلت معلومة تفيد اللي محتاجها، وإن شاء الله أوعدكم بمواضيع أحسن وأحسن في مجالات متنوعة. على وعد بلقاء آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.